بعد يدك ربيع. في يا بحر مالك؟ انت قتلت اخوي سالم؟ انا؟ لا مش انا اللي قتلته. يعني اخوي اتقتل؟ خرس الكلام يا ربيع. نزل سلاحك يا بحر، انت جيت لقضاك. انت على طول كده ظالمني يا بحر، كل يوم والتاني هتيجي وترفع سلاحك فوق راسي. المره اللي فاتت زهيره الله يرحمها نجدتك من يد الحكومه، انما دلوقتي محدش بيهرب من شر المر. طال الوقت ولا قصر يا ربيع يا ضو، نهيتك على يدي وانت خابر زين. انها يدي بيد ربنا، وما تدري نفس باي ارض تموت. ولا انت مش مؤمن اياك؟